السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هاني؟ كي داير وليداتكم، عائلتكم خارج المغرب وداخل المغرب؟ نتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم على خير وبخير في احسن الاحوال يا ربي، نتوما وليداتكم وعائلتكم وكل من هو عزيز عليكم ولا اللي خطيكم. اليوم جيتكم بواحد الفيديو جديد ديال واحد صاحبتنا وختنا وكت حلاويه، كتعرف تصاوب الحلوه. ما نقولش لكم اش كتخرج، تبارك الله، وصل عند من يديها. واللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا، سبوع، اي حاجة بغات، جواج، طلاق، اللي بغات ولا طلاق درك راه ولا فيه الحلوة وفيه الذبيحه، فيه كل شيء. ما نكذبش عليكم، عا اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا، عاد تواصل معنا، كل شيء راه عندنا. اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا، وانا نحط لكم الفيديو وانتم اختاروا اللي بغيتو. ايوا اش غادي نقول لكم يا خوتي وخواتاتي وبنياتي ووليداتي، الله يخطيكم وتبارك الله عليكم، وتحية كبيرة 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 من ماما سوما المتتبعين ديالها فين ما كنتو، خارج المغرب وداخل المغرب، وشكرا لكم بزاف ولا اللي خطيكم. ودابا ما كنصورش انا، ما كنصورش من داري انا، راه كنصور من دار صاحبتي، ها من دار صاحبتي. عاد داك صحابو تشوفوا الجليج تقولوا راه السيدة عاودت راه باقا في ديك الحفرة الرايبه، ها كونوا هانيين، لا تصحابوا رانا ماشي من الله يسهل عليك. امين يا ربي امين. المهم انا غادي نوريكم. يعطينا دار الاخرة من الدنيا. نرجع معكم ملي نصاوبوا ان شاء الله، نصاوبوا سميتو، نصاوبوا الحلوة نقادوها في البلاطوات وحنا معاكم. وتبارك الله عليكم، تحية كبيرة للمتتبعين ماما سوما فين ما كنتو، ولا الله يخطيكم ومح عليكم مح عليكم. ما تنساونيش les likes، partage، abonner.